السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أفكار المجاهدة. إذا كنت أول مرة كتشاهد الفيديو ديالي كنتمنى الضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد وتخلي شي تعليق اللي يدعمنا ويشجعنا بحال دائما. فيديو اليوم ديال هاد الدوش اللي غادي نصلحوها. أول حاجة غادي نعملوها في هاد الدوش غنركبو فيها الطاسة د الطوايد مدفونة والفيدي مدفون. غادي نركبو الزليج ديال الحيط والزليج ديال الأرضية. كما كتشوفوا الدوش فيها جوج طاجيرات، طاجيره على اليمين وطاجيره على الشمال ديال السرجم. غادي ندوزو حتى هما الضو ديالهم يجيو فيهم سبوطات شاعلين. كما كتشوفوا البلاصه نركبو فيها الطويط مدفون والفيدي مدفون. الارضيه مخدومه بالزفت، دوز الفورمه من بعد نعاودو لها الفورمه بالميال ديال الزليج. خليكم مع الفيديو باش تشوفونا كي خدمنا هاد الدو تاعنا. بني راسك براسك وثق في راسك. قطع اي حاجز قدامك باش تحقق احلامك. حتى انا كنت في حالك وخلقت في حالك. كنت ما كنعرف نعمل والو وبديت من الزيرو. عمري ما فشلت وعمري ما جلست مع شي واحد فاشل، حيت انا تايق في راسي. وحتى انت حيت عارفك تايق في راسك. اشترك في القناة وفعل الجرس واعمل لايك وخلي الرأي ديالك في التعليق، حيت الرأي ديالك كيهمني. مرحبا بكم من جديد. كيف ما كتشوفوا معايا لاستالاسيون ديال الطواليت وديال الفيدي كانوا مدوزين، كنخدموا فيهم الخدمه عاديه، يعني ديال الطاسه الطواليت اللي كتركب عاديه والفيدي كذلك اللي كيركبوا عاديين خارجين. دابا البلان تبدل، غادي نركبوا هنايا الطاسه ديال الطواليت مدفونه والفيدي مدفون. كما كتشوف القوادس والبياس اللي يحتاج بلومبي كاملين موجودين. دابا ما عليه غير ركبنا الطاسه في بلاصه ديالها كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد ما ركب الطاسه ديال الطواليت وركب القوادس ديالها كاملين، عاود لها ستاسيون ديال الماء، عدل لها باسو جديد، يعني الامور كامله في البلاصه ديالها. كيف ما كتشوفوا الفيديو حتى هو كيجي له ستاسيون ديالو صغير، يعني كلشي فيه داخل، فيه الماء، فيه القادوس، فيه كيلصق كريف، يعني الامور كامله كتجي مدفونه. كيكون عنده جوج بولونات باش كتعلق الطاسه وكتجي صحيحه. كيركبوا ميزان بهذه الطريقه وبهذا الشكل، كيريقلو يعني ميزان في الطول وفي العرض بهذه الطريقه وبهذا الشكل. ومن بعد حنا كنبنيو عليهم باش كيجيو صحاحين، كيتفيكساو في الحيط بالبولونات وبالميزان باش كيجي الامور هي هذيك بهذه الطريقه وبهذا الشكل. بالنسبه لهاد الطوايط مدفون كيجي واعر وكيعطي الديكور في الدوش، يعني كيعطي واحد الديكور واعر في الدوش، يعني كيزين الدوش، كيعطي واحد المنظر واعر، يعني ماشي بحال الطاسه عاديه يعني كتجي في الدوش خارجه. يعني البلاصه داخله بواحد 25 سنتيم، يعني تجي فيها الطاسه تما داخله، ولكن هاد الطوايط مدفون غيعطي ديكور احسن وغيجي واعر. من بعد ملي كيسالي بلومبي كنبنيو الحيط ديالنا حنايا بهاد الطريقه وبهاد الشكل، كنشدو عليهم كنبنيو عليهم باش كيبقاو في البلاصه ديالهم وفي نفس الوقت كيجيو صحاحين. في البلاصه خلينا الطاجيره تما، خلينا الطاجيره على حساب الطوايط. ملي فوتنا الطوايط خلينا تما الطاجيره، يعني تقدر تستغل. وبدينا الزليج ديالنا، خلينا الحيط يبس وبدينا الزليج ديالنا بهاد الطريقه وبهاد البلان هذا. بلاصه ديال لافابو خدمنا هاد الزليج اللي بالعروق طرا في بلاصه ديال لافابو وبلاصه ديال البلاطو، واللي باقي خدمناه بالحسبي كامل حسبي. بالنسبه لهاد الزليج هذا، هاد الزليج اللي جا كريمه، العبار ديالو 33 سنتيم على 90 سنتيم كما شفتوا معايا. العروق كيجي واعرين وكيعطي واحد الديكور واعر في الدوش. بالنسبه لهاد الدوش خدمناه كامل بهذا اللون هذا، ما دخلناش الزواق مره. الزواق اللي كاين هو ديك الزليج اللي جا فيه العروق، ديك الديكور هذاك اللي خدمنا به الواجهه د بلاطو، يعني بلاصه د بلاطو ديال الدوش في الواجهه كامله خدمنا به ديك الزليج اللي بعروق، وخدمنا في موطاد لافابو، واللي باقي كامل خدمناه بالحسبي. فالبلاصه ديال الطاجيره كما كتشوف معايا كاين لاكين، هو هذاك هو الحد ديال البلاطو، هو لاكين. وركبنا الزليج في بلاصه ديال الطوايط مدفون بهذه الطريقه وبهذا الشكل. جا الديكور كما كتشوفوا الطاسه مدفونه كيعطي واحد الديكور واعر، كيجي
يعني كتجي رائعة في وسط الدوش. وفهاد الدوشة هادي مخدمناش بالباكيت، يعني خدمناها بالزليج. قطعنا الزليج لينجليتي و لقينا غير لينجليتيس، يعني الزليج بلا باكيت لا والو. خدمنا بهاد الطريقة كيما كتشوفو معايا بهاد الشكل، كيجي واعر وكيعطي الديكور واعر بالحق. كيشد اليد بزاف، يعني الخدمة كتشد اليد، يعني باش تقطع ديك الزليج كامل لينغريتي وتلاقيه، يعني باش يجي واعر خصك كيشبر لك الوقت بزاف، فيه تمارة صراحة الله. يعني باقيت كيسربي شويش، ولكن هاد الخدمة باللينغريتي كتشد اليد بزاف كما كتشوفوا معايا. من بعد ما كملنا الدورة ديال الدوتشا كامل الحيط كملنا له، جا بهاد الديكور وبهاد الشكل. البلاصة ديال لابابو طالعة من الأرضية حتى للسقف بهاد الديكور هذا ديال هاد الزريج اللي بالعروق، والواجهة ديال البلاطو كيف ما كتشوفو حتى هي طالعة. وبالنسبة للطازيات خدمتهم بالحسبي، الطازيات خدمناهم بالحسبي باش نخرجو شوية من ديك العروق وتبان الطازيرة واعرة. كما كتشوفو معايا جات الدوتشا بهاد الشكل. تا الضو ديال الطازيرات تريسيان دوزهم الضو ديالهم وركبنا لهم الزليجة، خليناهم بلاصة ديال سبوطات في السقف كيف ما كتشوفو معايا. نحفرولهم بلاصة ديال سبوطات، وكيجيو سبوطات صغارين كيركبو تما كيعطيو الديكور واعر. كيف ما قلت لكم لاكين طالعه هنايا في هاد البلاصه هادي، كانت في الاول خارجه حيدنا نقصنا منها باش جبناها مساويه مع ديك البلاصه اللي بينا ديال الطواليطات، تعطي الديكور واعر. هذاك هو الحد ديال البلاطو، غادي يبقى 90 سنتيم ديال البلاطو تما، هذاك هو الحد على حساب لاكين. والطاسه ديال الطواليط وديال الفيديو عليك ديك البلاصه، ديك البلاصه اللي فوق الطاسه ديال الطواليط كما قلت لكم غتبقى الطاجيره تما غتستغل، ولا بغا يزيد شي طاجيرات فوق منها يعني بالديكور الدلوح ولا شي حاجه يعني يخدموا وغيجيو الديكور واعر يزيدو يزينوا الدوش. كما شفتوا الدوش خدمناه بلون واحد، وفي نفس الوقت جا الدوش رائع، جا فيه الديكور واعر، يعني الموضه ديال الحسبي وكيجي واعر، والحسبي ما كيطلعش في الراس، يعني لون واحد جا واعر وجا رائع كيف ما كتشوفوا معايا. جا الدوش واعر بزاف وعطا واحد الديكور رائع، وكيجي الدوش مضوي واكثر هي الالوان اللي مفتوحه. دائما كنصح الناس اللي يخدموا الدوتشات يعني دائما يخدموا الالوان اللي مفتوحه احسن، باش كتبقى الدوتشه مضويه، واكثر هي كانت الدوتشه صغيره. كيما كتشوف بقات لنا غير الارضيه، غادي ندوزو الفورمه ديالها والزليج ديالها. وبالنسبه للبلاطو غادي يكون عندنا فيه الرخامه كيف ما كتشوفوا معايا. بعد ما ركبنا الزليج ديال الارضيه وخرجنا تما الشيفون جديد اللي غيكون برا بلاطو، حقاش بلاطو غادي يجي معزول على الارضيه ديال برا. خدمنا الزليج ديال برا فوسيكير، يعني شوكه باش كنخرجوا على بلاطو مربع. بلاطو ملي كيكون بلاطو عندنا مربع دائما كنخدموا على برا، كنخدموا الزليج الشوكه باش كيكون معزول الزليج للداخل على برا باش كيبان بلاطو معزول وباين كيف ما كتشوفوا معايا. جا الدوش رائع وجا فيه الديكور واعر، الالوان كامله يعني كامله كتشبه بعضياتها، ما كاينش شي لون مبدل، ما كاينش شي الزواق، واخا الزيج اللي في العروق نفس اللون ديال الزليج الحسبي. يعني الدوشه جات رائعه وجات ضاويه كما شفتوا معايا. بلاطو غادي يكون ديال الرخام، بعد ان شاء الله يا ربي ملي غادي يجي بلاطو ديال الرخام ونركبوه غادي نصور لكم كيفاش جا. وبالنسبه الارضيه خدمنا فيها شيفون جديد باش بلاطو تلاجة عاليه شويش على الزليج، يوجا معزول على الزليج، يعني الماء يكون اللي تخوى برا الماء ولا تهرق شي حاجه غيكون كيهود في الشيفون بوحديتو. وبالنسبه للبلاطو غادي يكون عنده الشيفون طويل، هذيك الشيفونات اللي نزلت لكم فيديو هاد الايامات اللي كنركب دائما في بلاطوس اللي كيجي رائع. وبهاد الطريقه وبهاد الشكل جات هاد الدوتشه بعد ما سالينا وعندنا الماستيك ديالها كامله، جات بهاد الطريقه وبهاد الشكل. كنتمنى الفيديو اليوم يعجبكم وتستافدوا منه، كنشكركم على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم. كنتمنى الدوتشه اليوم تعجبكم وتستافدوا منها وتستافدوا من الاصلاحات اللي عملنا فيها. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.